معظم الاستخدامات بتاعتهم علشان يموت معلش انا اسف يموت الأشياء في الأول جاز زي السرين. غلط؟ معايا يا جماعه زي السرين اللي في الحرب اللي هو الوور جاز يعني زي الملاسيوم اللي بيستخدموه از انسكتيسايد. الاورجانوفوسفيت لو حصل منهم توكسيستي او بويزنينج لازم شايفين الكلام اللي انا كاتبه ده في صفحه 10 مكتوب عليه مهم. توكسيستي والاورجانوفوسفيت كل الاورجانوفوسفيت هايلي ليبيد سوليبل لايبوفيليك الا مين؟ الا الايكوثايروفيت لا وترمال ما بيعديش البلاد برين بارير وكان مختلف عن التانيين في حاجه ها؟ بيمسك المكانين تو بايندينج سايتس وطبعا احنا عاملينه هيدروفيليك او يعني كواترنال ليه؟ عشان ما يروحش حتت كتير ويقل السيستميك سايد افكتس. الكلام اللي انا قايله اهو مكتوب في اول سطرين. الايكوثايروفيت كواترنالي فبيقلل السيستميك سايد افكت وارسموا كبير الرسمه دي كده عشان تبقوا عارفين انه بيمسك فين. الايكوثايروفيت بيمسك هنا في المكانين. بس ايكوثايروفيت في المكانين. اتفقنا؟ طيب عاوزين نعرف ايه الاسباب اللي ممكن تعمل توكسيستي او بويزنينج في الاورجانوفوسفيت. الاحتمال الاولاني سويسايد يعني واحد عاوز ينتحر بالاورجانوفوسفيت. دي كانت مشهوره زمان قوي. كان في زمان حاجه كده بتترش مبيد حشره بتترش اسمه بوليس النجدة. البوليس النجدة ده بقى ايه؟ اورجانوفوسفيت على اصلها يعني كنت ترش مره واحده بس تموت بقى كل الحاجات بتاعت البيت بقى اللي ماشيه فيري افكتيف. كنا نيجي في شهر اوجست نلاقي التوكسيستي بتاع البوليس النجدة جاهز. ليه؟ اوجست تطلع نتيجه ايه؟ ثانويه العامه. واحد بقى ما جابش نمره يشارك ايه؟ عاوز ينتحر بالبوليس النجدة. عين ريحته وحشه جدا. هم قاصدين يحطوا عليها ريحه وحشه جدا علشان ايه؟ ما حدش يغلط ويشربها. ممكن يبقى هوميسايد يعني انت بتموت بيه حد واكتر ناس بيموتوا بيه حد ها؟ سيبك بقى من موضوع المور جاز. في الارياف لو واحده ست متغاظه من جوزها. الملاسيون دوت واحد من الاورجانوفوسفيت ده موجود عندهم بيرشوا بيه طول القطن. فيتم جايبه شويه وحاطه له شويه فين؟ في المسقعه. ما اعرفش اشمعنى المسقعه. ما اعرفش هل عشان البتنجان ده بيضيع ما اعرفش. حط في المسقعه من هنا دي حاجه مشهوره مش في الفيلم بس. دي حاجه مشهوره. ممكن تبقى اوكيوبيشنال او اكسيدنتال زي ايه؟ الستات في الارياف بيساعدوا يتوازوا وهو بيرشوا الدكتور الاوبيوم فبيجيبوا الملاسيوم اللي موجود في جراكن صغيره كده ياخدوا شويه منه يخففوه بميه يحطوه في جردل ويشيلوا الجردل فوق دماغهم يعني نفسهم ماسكين وماشيين كده مش ماسكين الايه؟ الجردل. ثم الكعبله يقوم واقع الجردل عليها على جسمها طبعا بيخش عن طريق الستين ده هاي لايبوفيليك يخش في توكسيستي على طول. هم عارفين الحل تنط في الترعه مش مهم بس بتنط في الترعه ليه؟ علشان تشيل ايه اللي هيخش عن طريق ايه؟ السكين. كل دي بتفوت بيخش اكتر وتعمل مشاكل. اتفقنا؟ وممكن طبعا يترمي على العساكر والضباط في الوور ايام الحرب بقى ما يكون حد بيعمل وور. واول ناس ابتدوا المصيبه دي الجماعه الالمان في اوائل الحرب العالميه
واليابان بعد كده خدوهم اليابانيين ما اعرفش قبل كده عملوا ولا لا بس ايه مشهوره يعني. اكتر ناس كانوا يعني متقدمين في موضوع الاورجانوفوسفات دول الالمان. وهم اللي طلعوا الانتي دوت اللي بقول لكم عليه. طيب احنا عاوزين نعرف ايه الاعراض بقى اللي ممكن تحصل لو واحد جاله توكسيستي اكيوت توكسيستي من الاورجانوفوسفات. اول حاجه هتحصل، واحنا طبعا بصراحه الاكيوت توكسيستي والاورجانوفوسفات احنا بنتكلم على يعني الحرب، يعني هي فيها اخطر مشكله ممكن يحصل فيها التوكسيستي والاورجانوفوسفات. اول حاجه اللي اترمى عليه الاورجانوفوسفات ده هيحس بيها ايه؟ ودي نقطه مهمه لازم العساكر يبقوا عارفينها عشان يبقوا عارفين. ممكن يجيله حاجه من الاثنين. لو اترمى عليه ليكويد سائل، اول حاجه هيحصل له سويتنج في الحته اللي وقعت عليها ايه؟ نقطه السائل ده سبير سويتنج. ليه؟ لان الاسيتايل بيزود السكريشن. اما لو اترمى عليه فيبر، اول حته الفيبر ده هيخش فين؟ في الريسبيراتوري تراكت. اول حته يوصل لها ايه؟ مناخيره والميوكس ممبرين، فالسكريشن تزيد جدا ويجي له راينو ريا. فالراينو ريا والسويتنج هم اول مانيفستيشن اوف اورجانوفوسفات. بعد كده السكريشن تبتدي بعد ما ده يخش جوه الجسم السكريشن تزيد قوي ويحصل ذا موست سيريس بروبلم. الموست سيريس بروبلم ان الفلويد يزيد قوي في اللنج والعيان يخش الاكيوت بالمونري ايديما. اكيوت ايه؟ بالمونري ايديما. دي ممكن تموته، تعمل له هبوط في القلب واكيوت هارت فيلير. السؤال بقى ازاي تعرف ان العين جاله اكيوت بالمونري ايديما؟ ها؟ الاكيوت بالمونري ايديما بتحسها ازاي؟ تجيب السماعه بتاعتك وتحطها على ظهر المريض في البيس اوف ذا لانج، الحته التحتانيه بتاعت اللانج من ظهره كده، وتقول له خد نفس جامد. وهو بياخد نفس الهواء بيمشي. لو في ميه جوه الهواء ماشي جوه الميه، فتحس تسمع صوت كركره زي الكركره بتاعت الشيشه بالظبط. الصوت الشيشه دي ولا الهواء ماشي في ايه؟ في ميه. تسمع صوت كركره اسمها ايه بقى بالانجليزي؟ لا الكركره دي مش انجليزي، بيسموها بيزال تريبيتيشن. الهويز هم كمان الهويز بس مش عارف تفهموا صح. الهويز اللي هو العيان اللي بيبقى عنده صعوبه في الاكسبيريشن، فتلاقيه هو during الاكسبيريشن يزمر في صوت لنفسه يسمعه. اما البيزل تريبيتيشن دي ما بتحسهاش انك تسمعها. اما العيان عنده برونكيال ازمه عنده الهويز، الهويز برونكوسباسم. اما البيزل تريبيتيشن دي ميه في اللنج. دي نقطه مهمه لازم نعرفها. اتفقنا؟ طيب دي اخطر مشكله ممكن تحصل. الهارت بقى اخباره ايه؟ الهارت طبعا الكوندكشن في الاي في نوت هتقل والهارت ريت هيقل، صح؟ يحصل سيفير براديكارد. بس اللي غريب قوي ممكن يجي له تاكيكارد. واللي جدع يقول لي ايه السبب اللي يخلي العيان اللي تحت السيستم الاسيتايل كولين يجي له تاكيكارد؟ هو الطبيعي انه يجي له براديكارد. لا، ازاي انتوا بتفكروا؟ علشان الادرينال مضله. حد فاكر الادرينال مضله؟ دي موديفايد سمباثيك جانجليا جاي لها فايبر فيها اسيتايل كولين بتشتغل على ريسبتور اسمه ان وبتطلع ابنفرين، صح؟ انا لو الاسيتايل كولين زاد قوي في جسمي لدرجه انه ابتدى يستيموليت مين؟ الادرينال مضله، هيحصل ايه؟ هيطلع هيوج اماونت اوف ابنفرين يزود الهارت ريت ويعمل تاكيكارد. فهنا السبب وزياده ايه؟ السمباثيك اللي بيزود كمان اكتر من كده نفس السمباثيك نيرف، السمباثيك اللي بيغذي الفيسل وبيغذي الهارت، مش فيها جانجليا وجانجليا فيها ان لو عملنا ستيميوليشن ليها
هتزود النور ابنفرين على الهارت وتعمل تاكيكارد. الكلام ده تاخدوه في العالم، بس اعرفوا بقى من دلوقتي ليه في الكولينومايلوتيك توكسيستي ممكن الهارت ريت يزيد. كفايه تعرفوا بس بتاعت ايه؟ الادرينال ميدالا انه هتزود ايه؟ السمباثيك، بيزود الريليز اوف ابنفرين، ستيميوليت الام ان بتاعت الادرينال ميدالا. فاكتبوا جنب السمباثيك اللي انا كاتبها دي decrease the sympathetic due to release of epinephrine from adrenal medulla. ده حسب الليفل بتاع التوكسيستي. لو التوكسيستي بتاعته مايلد تو مودريت يبقى عنده براديكاردال عالي. اما لو زاد قوي ووصل انه عمل ستيميوليشن للان ريسبتور بتاع الادرينال ميدالا يحصل في الدنيا توكسيستي عالي قوي. اتفقنا؟ طيب ممكن يحصل ايه على نيكوتينيك ريسبتور بقى؟ الاسيتايلين يروح يشتغل على النيكوتينيك ريسبتور جامد يعمل ايه؟ ممكن يعمل كونفالجن، ممكن يعمل فاسيكيوليشن وتريمورز، وممكن يدخل عيان ان ريسبيراتوري ماسل باراليسيس. يحصل له ريسبيراتوري ايه؟ فيلير. واللي جدع يقول لي ليه هيحصل ريسبيراتوري ماسل باراليسيس؟ due to a persistent depolarization. واللي جدع يقول لي يعني ايه persistent depolarization؟ depolarization without depolarization. الاسيتايلكولين زاد قوي ما بيكسرش. انا ضارب الكولين ستريس انزايم بالاورجانو فوسفيت. خلاص؟ ايه السبب؟ قلت اعراض كتير. سبب الوفيات ايه؟ الناس بتموت من ايه؟ هتموت من الراينوريا ولا السويتنج ولا التاكيكارديا ولا البراديكارديا ولا الكونفالجن ولا اللوس اوف كونشس ولا الريسبيراتوري فيلير. بالذات لو انتوا عارفين اكيد ان الريسبيراتوري فيلير دي كذا سبب. ايدينا فين؟ في اللنج صح؟ برونكو سباز. ايه كمان؟ ريسبيراتوري ماسل باراليسيس. الاسيتايلكولين لو عالي في البرين هينهبت الريسبيراتوري سيل. فانت عملت ريسبيراتوري ديليوشن ام 2، عملت برونكو سباز ام 3، زودت السكريشن في اللنج ام 3، وكمان عملت ستيميوليشن الان ام، وعملت ستيميوليشن يعني ديبولاريزيشن without ريكفري وزود ريبولاريزيشن، وده يعمل ريسبيراتوري ماسل باراليسيس. دي نقطة مهمة ليه؟ أول ما العين يخش في اورجانو توكسيستي أكيوت، أول حاجة نعملها يو هاف تو سبورت الريسبيراتوري، اللي ده سبب الرئيسي للوفيات. بتسبورت كل الفيتال اورجانز، بس أهم إيه حاجة تسبورت الريسبيراتوري. فاهمة؟ دي الأكيوت توكسيستي. الانترميديت توكسيستي اشتروها مش عارف الصدرين. انا نسيت اشيلهم، سيبها لكم عشان تشتروا حاجه. يعني نشيل اول باول. يعني تحب تشتروا؟ يعني اسيب لكم الحاجات اللي كشها السلالم تشتروها انتوا ولا اشيلها لكم؟ البروجكت توكسيستي بقى بتعمل ايه؟ اولا لازم ناخد بالنا من حاجه مهمه جدا. ايه هي؟ حد منكم يعرف الريت القوه الثلاثيه. وفي احمر وفي اخضر وفي ازرق وفي اوعى حد يجيب الريده من غير ريحه. ليه الريد من غير ريحه ده وحش؟ عشان ممكن ترش كتير وما تاخدش بالك. احنا عاملين له دي ريحه وحشه عشان ما تقدرش تستحمل كميه كبيره منه. ولا من غير ريحه. الريد في ماده اسمها الكلوربايريفوس. الكلوربايريفوس ده واحد من الاورجانوفوسفيت، صحيح بيموت الحشرات والناموس والكلام ده، ولكن ممكن يأثر على النيرفز بتاعتك ويحصل لك نيوروباثي، مشاكل في النيرفز
تاخد وقت عبال ما تحصل، طبعا شهر قصدي سنه سنتين. مش لاقي واحد، في ناس محترفه تريد وتلاقي يقعد ربع ساعه متكع يخلص نص الازازه، تلاقي في الاخر في ناموس قد كده اهو مضايقاك. يا عم ما تسيبها تقف وتقف وخبطها وخلاص. هات البتاع اللي عارفين الساعه زمان ده جميل جدا. طلع العقد اللي عندك بقى تمسكه واحده ما بلاش انه ممكن استخدامه كتير يعمل نيو. للاسف الشديد الكلوربايريفوس ماده اتمنعت في معظم البلاد العالم. يبقى الكورونيك توكسيستي ديلي نيوروباث. مين بيعملها؟ واحد منهم اسمه كلوربايريفوس. مش هم تحفظوها يعني، بس لازم تعرفوا ان في مشكله في التوكسيستي. اما الاكيوت توكسيستي لازم نعرفها كويس. طب لو افترضنا بقى عيان جاله اكيوت توكسيستي نعالجه ازاي؟ اول حاجه هاف تو سبورت الفيتال اورجنز بتاعته. اهم اورجن هتسبورت ايه؟ الريسبيريشن. تعمل له ايه بقى؟ سبورت الريسبيريشن ازاي؟ سبورت الريسبيريشن اخر حاجه ان احنا نعمل ارتفيشال ريسبيريشن. ليه؟ ارتفيشال ريسبيريشن ده احسن حاجه بس مش متوفر في كل حاجه. فاول حاجه بنعملها بنركب العيان اندو ايه؟ تراكيال تيوب. اللي جدع يقول لي بقى انا بركب له اندو تراكيال تيوب بس كده صغيره تخش في بقه وتمشي في اللارynx والفارنكس لغايه التراكيال. ليه؟ تو كيب الاير واي بيت. لا مش عشان البرونكوس لازم البرونكوس الصغيره، ولكن المصل بتاعت الفارنكس والحاجات دي ممكن يحصل فيها سباز وده يحصل يخليه يتخنق. فانت عاوز تكيب الاير واي ايه؟ بيت. بلس انك لو ركبت له تيوب بلاستيك في بقه وماشي لغايه اللنج ممكن عن طريقها تركب حاجه رفيعه كده خالص، خرطوم رفيع خالص شفاف. ها؟ تعرفين بتاع السنان ده؟ بس افهم منه قوي بيخش كده في اللنج ويسحب الايه؟ السكريشن. لانك يو هاف تو اسبيريت السكريشن. والله لو لقيت عندك ارتفيشال ريسبيريشن ده يبقى احلى حاجه. يبقى هاو تو سبورت بقى اسبيريت السكريشن، ركب اندوتراكيال تيوب تو كيب الاير واي بيتنت، وكمان ممكن تعمل ارتفيشال ريسبيريشن. تاني حاجه مهمه جدا لازم تعمل العيان ده دي كونتامينيشن. والجدع يقول لي دي كونتامينيشن شيل منه تلوث. لو كان جاله تلوث عن طريق انه ايه؟ شربه او كله يعمل له جسد لو وقع عليه لازم تشيل الكونتامينيتد فلوز. خلي العيان يقلع هدومه المبلوله دي اورجانوفوسفين. دي نقطه يعني كلنا بنغلط فيها، ما بنلاقي حد كده جالنا واقع عليه المناسيون ده بتاع دوت القطه، يقول لك يا عيني وقع عليك امتى ده؟ مش عارف ايه. قاعد اتفرج عليه ده على طول يروح يغير هدومه اول حاجه بدون تفكير. كل دقيقه بيفوت مشكله كبيره قوي. اللي بيحصل مور ايه؟ ابسوربشن. وتقول له خد دش جوه الميه. ياخد دش ميه. ده لو لا ميه يعني. بس احسن حاجه بقى تمنع خالص الابسوربشن اوف اورجانوفوسفيت، انك تخليه يغسل جسمه او يكب على جسمه كلوركس. تغسيل لا هيخففوا شويه، فحط الميه وحط عليه. مش مهم، بس هو لو ياكل الجسم مش مشكله، هيجيله التهاب ماشي، بس لو ما عملش كده هيموت. ففي فرق بس ما اعرفش بقى هل هو بتاع الالوان ولا بتاع على حسب لو اصلا ولا لابس صوديوم هيدرو
اصل هم احنا كنا بنقول لكم صوديوم هيدروكلورايد، تقول احنا اللي مش لاقيين ميه هنلاقي صوديوم هيدروكلورايد. صوديوم هيدروكلورايد موجود في كل حته، ده الكيميكس فاهم؟ لا بدون ده عليك صوديوم هيدروكلورايد اتفقنا؟ اللي جدع يقول لي كده احنا عملنا حاجتين سبورت ايه؟ الفيتال اورجن سبيشال ريسبيريشن. نمرة 2 مش عاوز كلام يا جماعه، مش عاوز كلام خالص. الكلام ده في الامتحان كتير. نمرة 2 لازم تعمل دي كونتامينيشن وتمنع الفيرذر ابزوربشن. يعني الستومك باي جاسيك لافاج لو من الجلد انك بتعمل ايه؟ ريموف الكونتامينيتد كلوزز اند ووش السكين يا بميه يا بصوديوم هيدروكلورايد. نمرة 3 العيان ده هتديله حقن اتروبين جرعة كبيرة من 3 ل 5 مللي جرام كل 5 دقايق. كل 5 دقايق. تخيل انت تدي الحقنة من هنا تديها انترافينوس او انترا ماستر او تركب له كانيولا زي ما انت عاوز، بس كل ما تدي الحقنة تجيب السماعة وتحطها على ظهره وتسمع ايه؟ البيزل كريبيتيشن. اول ما البيزل كريبيتيشن تروح تبقى السكريشن بتاعت اللنج نشفت. الاتروبين هيعمل ايه في السكريشن؟ عكس الاسيتايل كولين. الاسيتايل كولين بيزود السكريشن، الاتروبين نشافه بينشف ايه؟ السكريشن. هتفضل تاخد اتروبين لغايه امتى؟ لغايه امتى؟ ازاي تعرف العين فولي اتروبينايز؟ عشان في بعضكم بيغلط ويقول في الامتحان اعرف العين بقى فولي اتروبينايز. الاتروبين بيعكس الاسيتايل كولين. الاسيتايل كولين في العرض بيعمل ايه؟ جرافيتات. المفروض الاتروبين يعمل ايه؟ تاكيكارد. الكلام ده غلط. ممكن العين يجي لك عنده تاكيكارد نتيجه زياده السلبسات، تقول له خلاص بقى ما تجيش اتروبين. لا، او في بعض الناس كانوا بيبصوا على عينيهم. طبعا عارفين الاسيتايل كولين بيعمل ايه؟ مايوزس. هتحط تدي له اتروبين حقن لغايه ما يحصل له ايه؟ ميدرياز. ممكن ما تحصلش. ممكن تكون نقطه اورجانوفوسفيت نطت في عين الراجل او الست. تفضل تدي له اتروبين وتدخله في توكسيستي الاتروبين وهو لسه عنده مايوزس. وممنوع حد يتخيل، ودي مصيبه بقى، يقول لك ممكن نعرفه نشوفه السكريشن قلت السليفري سكريشن. يقول لك ازاي؟ حس الطنج بتاعه. هنا هم هيقولوا لك كده زي في بطنك حس الطنج عشان تعرف ان في دراي ماوس ولا لا. يعملوا في اي حاجه ايه لسببين. ان سيادتك انت بتدخل صباعك وبتاتش الثانج ده ممكن تلاقي فيه اورجانوفوسفيت فيجي لك انت التوكسيستي. او ودي اللي بتحصل بقى انت فاهم، وفي ناس فقريه كتير يحط صباعك علشان تحس الطنج تجيب الاتاك والكونفالجن. ماسك صباعك وانا شفتها مره سيبنا الراجل وقاعدين نشد صباعك كانوا بيضحكوا عليهم يقولوا لنا كده زمان. كنا بنسمع دلوقتي بالسماعه وتسمع ايه؟ البيزل كريبيتيشن او الكويس اللي هم بيقولوا عليه مش كويس طبعا. البيزل كريبيتيشن الكركره دي اول ما تروح في العين فولي اتروبينايز. كده انت كل المشاكل بقى بتاعت الاسيتايل كولين على المسكرين كده سيرتور خلصت منها. لو لقيت بقى النيكوتينيك يعني مثلا في سيفير ماسل كونتراكشن وكونفالجن ممكن تدي انتي كونفالزن دراج. وفي دواء انتي كونفالزن مشهور قوي اسمه هتسمعوه مليون مره في الفارما اسمه دايازي. حد يعرف دواء اسمه فاليان؟ فاليان ده مهدئ وبينيم. لو خدته حقن يبقى انتي كونفالجن حلو جدا في علاج الايه؟ كونفالجن. هناخد كلمتين عنه. الفينوباربيتول خطر. هو الفينوباربيتول زي الدايازيبام بس الفينوباربيتول خطر قوي. بيعمل سيفير ريسبيراتوري ديبريشن
عشان كده الدايازيبام احسن. بصراحه بقى اللي انا عملت ده كله لغايه دلوقتي انا بعالج سيمتومات، صح؟ لسه مين قاعد على ايه؟ لسه الاورجانوفوسفيت قاعده على ايه؟ على الاستراتيك سايت اوف كولين ستريز وضرباه، والاسيدايكولين ما بيكسرش وقاعد يزيد الاستاكولين. انا قاعد بقى ايه احوط عليه الريسبيريشن سبورت، قافل المسكرينيك، لو جاله كونفرجن اديله دايازيبام، ده كله سيمتوماتيك تريتمنت. انا لو عاوز تعالج بجد حاول تو ري اكتيفيت الانزيم، صح؟ خليه يشتغل تاني ويكسر ايه؟ الاسيتايلكولين. فالجماعه الالمان طلعوا مجموعه من الادويه اسمها الاوكسينز. الاوكسينز دول معمولين مخصوص كانزيم كولين ستريس انزيم ري اكتيفيت. لو سبب الانكتيفيشن اوف ذا انزيم اورجانوفوسفيت، لان هم عملوا الاوكسينز دول لهم very high affinity to bind with phosphorus bond. فأول ما الأوكسين يقربوا من الفوسفوريليتد انزيم بالظبط كأنك بتقرب مغناطيس للدبابيس. الدبابيس اللي هي ايه؟ الفوسفورس بوند اللي قاعدة على الايه؟ على الانزيم. أول ما تقرب الأوكسين يقول كل الفوسفورس بوندز اللي كانت بينها وبين ايه؟ بين الاورجانوفوسفيت وبين ايه؟ الانزيم سابته ومسك فوز. ومين حصل له ري اكتيفيشن؟ الكولين ستريس. الكلام ده ما يحصلش الا قبل الايجنج. فاكرين الايجنج؟ ان البوند باي تايم تبقى اقوى. لازم بيفور ايجنج ويكتبوا عليها مهمه. وعشان كده as early as possible تحاول تديله ايه؟ الاوكسين. الاوكسين ده واحد منهم مشهور قوي اسمه البام. البام هو البراليدوكسين. ده معمول مخصوص كأنتي دوت فور اورجانوفوسفورس توكسيستي. بصراحة كان أيام الحرب في 73 كانوا بيدوا للعساكر بتوعنا حقنة ظريفة قوي كده، حقنة بروحين عاملة كده. بس ده الحتة بتاعتها فيها السرنجة، تلاقي الحقنة دي لها مكبس واحد. شوفوا حتى ساعات في السوبر ماركت ده دخل الحقنتين مع بعض ويحطوا، لو انت ضغطت عليها كده اللي هنا واللي هنا يخشوا مع بعض. ويحطوا في ناحية أتروبين والناحية الثانية ايه؟ أوكسينز. كنا بنقول للعساكر لو شكيت ان اترمى عليك ايه؟ اورجانوفوسفيتس، حصل سويتنج مرة واحدة في حتة، جالك راينوريا مرة واحدة، دي نفسك على طول سبكوتينيوس immediately بدون تفكير قبل ما يحصل ايه؟ ايجينج. وبعد كده بقى بياخدوه وبيتعاملوا معاه. فاهمة؟ المشكلة بقى ان الادوية اللي بتطلع في قصدي الاورجانوفوسفيت اللي طالعين كمور جاز في الاخر دلوقتي بيحصل لها ايجينج within seconds. اما السرير بتاع زمان كان نقدر نعمله ايه؟ بيئة. انا جمع لكم تحت كده الكونترا انديكيشن اوف كولينو بايندينج. طبعا ممنوعين في البرونكيال ازمه ليه؟ بيعملوا برونكوسباز. ممنوعين ليه في البيرتيك ألسر؟ إذا قلنا الإكسبنسيفيشن M1 M3. ليه ممنوعين في الثايروتوكسيكوزس والمايوكاردال انفاركشن؟ عشان لهم اريزموجينيك. ليه ممنوعين في أي ميكانيكال اوبستراكشن زي الناس اللي عندهم بينايل بروستاتيك هايبربليزيا؟ طبعا كلكم عارفين في البينايل بروستاتيك هايبربليزيا مش هقدر ادي كلنا ونادي انه يحصل مود يورينري. تمام؟ كده احنا خلصنا الجزء الاولاني اللي هو الكلين ونادي سهلين قوي. اللي جاي اسهل. ليه؟ احنا كنا زمان لما بنلاقي حد شاطر كده زيكم نقول له
اللي جاي بقى عكس الاولاني موجود. يبقى كده خلصنا الكولينيج. الكولينيج خلص في المحاضرات. جروب ايه لسه اهو المحاضرات والاسبوع اللي بعديه لينا الاسبوع اللي بعديه كارديو وفاسكال هتعيشوا شويه. لا كارديو فاسكال هاخد واحد كل 3 اسابيع. الا بعد ما تخلصوا الكولينيج. هو حسن الحظ والطالع جروب بي عدل شويه، ما اعرفش كان في حاجه زي ولا ايه، وعطلان شويه فهم هيكملوا الاسبوع الجاي الكولينيج. وهو درسونا في المراجعه بتاعت جروب ايه علشان هتبقى اسبوع فاضي ما فيش حاجه ما فيش شغلانه. فاحنا هنعمل ريفيجن لجروب ايه في الكليه. واحنا هنخلص الاسبوع ده هنفوت اول حصه. هنفوت اول حصه عشان تذاكروا. بعد ما نخلص الكولينيج خلصوا الاسبوع ده خلصوا بكره. الكولينيج ما ياخدش اكتر من مرتين 3. اللي بعد كده في حاجات طويله الصراحه. اللي عاوزين بقى انا عاوزكم تمتحنوا. احنا مش بنعمل امتحان مقياس ولا بنعمل امتحان عشان نشوف مستواكم. انا عارف انكم كويسين بس الهدف الرئيسي من الامتحان ما ينفعش حد ياخد يقول لك الامتحان امتى؟ قول له الاسبوع الجاي يوم الاربعاء لا خلاص من الجاي مش فاكر. الامتحان يعني ايه؟ تذاكر. فاحنا عاوزين يجي لك وقت يعني وقت كافي انك تذاكر. فلو هتقدروا ان شاء الله ما نخلص الاسبوع يا جماعه لا كده انتوا بتعملوا دوشه مش هقول كلام بلاش كلام. لو هنقدر على يوم الاربعاء الجاي نكون ذاكرنا الجنرال والادرينيجن والكولونيجن ولا البوتانيجن. اتفقنا؟ وانا مش هجيب لكم امتحان صعب. انا هجيب لكم امتحان الاسئله اللي جت في السنتين 3 اللي ليها علاقه بالجنرال والادميشن. دكتور هو اسسمنت الكليه؟ الاسسمنت بتاع الكليه ده 10 شهور. يبقى على جنرال وادميشن. لا مش هتكون يلا يا جماعه خليكم معايا. لا دكتور هناخد القرار دقيقه واحده. بكره هناخد القرار. اول ما نخلص الكولينيج اقول لكم عاوزين تمتحنوا امتى. يا الاربعاء الجاي يا الحصه اللي بعديها. بس الحصه اللي بعديها في احتمال كبير قوي يكون ده امتحان بتاعكم. مش مشكله بقى. خلاص هنذاكر مذاكره واحده انا بقول لكم انا بعمل نفسي ان انا يعني عندي ديمقراطيه. عاوزين انت مش عارف ايه القرار هو عندي ديكتيتنج. بس انا يعني بديكوا احساس انكم يعني انتوا تحت القرار عشان انتوا عمركم ما هتتفقوا. انا عارف ازاي بقى تقلل الترانسميشن في الفيروس المسالك. If you want to decrease the pollination transmission تعمل ايه؟ ده بقى سهل جدا. لو عندك برص المسالك نيرف كده
كلكم عارفين الباراسمباثيك نيرف في اخره ايه؟ مخزن الاسيتايل كولين بيحصل له ريليز بالاكسو سايتوزس ويطلع الاسيتايل كولين عشان يشتغل على الريسبتور بتاعته. والريسبتور بتاعته حاجه من الاثنين، يا ام ماسكارينيك يا اما ايه؟ ان ام. امال هنا ايه؟ الان ام. ازاي تقلل الترانسميشن في الكولين او تقلل الكولينيجيك ترانسميشن؟ ايه الاحتمالات؟ ممكن تقفل الجانجليا وتدي دواء يقفل ايه؟ الان ام. وده دواء انتوا خدتوه اسمه ايتامون، بس عاوزكم تزودوا عليه كمان جنب الجانجليون بلوكر كده، مكتوب جانجليون بلوكر اهو، صح؟ دواء تاني اسمه هيكسا ميثونيوم، ده هتاخدوه في العمل كده. هيكسا ميثونيوم، هيكسا ميثونيوم. يبقى الهيكسا ميثونيوم زي مين؟ زي الايتامون، هيقفلوا الان ان ريسبتور بتاعت الجانجليا ويقللوا الريليز اوف اسيتايل. في حل تاني طبعا، والحل اللي انا هقوله دلوقتي ده ما بنستخدمهوش خلاص في الميديسن، ما بقاش بنستخدمه. ان احنا نقفل ايه؟ الريسبتور. يا تقفل الماسكارينيك الاتروبين، بس الاتروبين ليه عيوب كتير فطلعنا اتروبين ايه؟ سبستيتيوتس، بدائل الاتروبين. خلاص؟ يا تضرب مين؟ الان ام ريسبتور، واللي جاي اقول لي الان ام ريسبتور دي موجوده فين؟ في المصل، في النيورو ماسكولار جانكشن. الادويه اللي هتقفلها اسمها نيورو ماسكولار بلوكرز. والنيورو ماسكولار بلوكرز انتوا عندكم اثنين، واحد كومبيتيتيف اللي هو مين؟ كوراري، وواحد نون كومبيتيتيف اللي هو الساكسينايل. فاحنا اللي باين لنا بقى الاتروبين واصحابه والنيورو ماسكولار بلوكرز. اتفقنا؟ هنبتدي بقى دلوقتي بمين؟ بالاتروبين، وهناخد الفارماكولوجيكال اكشن بتاع الاتروبين بس، ونخلي الثيرابيوتيك يوزز المره الجايه. عشان لازم تقروا الكلام عشان نبدا نقول اليوزز. اللي جاي هيقول لي بقى الاتروبين ده ناتشرال الكالويد، اخره ايه؟ ايوني. يعني بيطلع من ايه؟ من نبات، والنبات بتاعه واقول لكم في الاخر ليه سموه كده. النبات اللي بيطلعوا منه الاتروبين اسمه اتروبا بيلادون. اقول لكم ليه بس سؤالي. ايوه الايفوريا اوف انون ريزون كانت 9. الايفوريا اوف انون ريزون اول ما نجيب سيره الامتحانات تحصل الايفوريا اوف انون ريزون. قبل لوحدهم دي ايفوريا قبل الانفكشن على طول. كويس انكم مبسوطين، هتبقى مبسوط. طبعا الفارما بتحب الفوريا. الاسيتايل اصل الاتروبين تيرشري، يبقى ليه ايه؟ 3 كام شعور. اللي جاي هيقول الاتروبين بيشتغل ازاي؟ والله هتلاقي على قفاك على طول. في الامتحان لو قال لك الاتروبين ده بيعمل ايه؟ هتقول competitive non-selective partial competitive non-selective partial muscarinic block. competitive ايه اهميه المعلومه دي؟ عشان ما يحصل منه توكسيستي بنستخدم الانتي دوت. احنا لسه قايلين اللي هو الفايسوستين. نون سيلكتيف هيضرب الام 1 والام 2 والام 3 فيعمل وايد رينج اوف سايد افكت. بارشال هو مش بيور انتاجونست، في حته بيعمل لها ستيميوليشن في الاول بيشتغل فيها از اجونست. اقول لكم عليها خلاص. ماسكارينيك ايه؟ عيب الاتروبين عشان يشتغل هاز تو بايند وذ ريسبتور، يقعد على الريسبتور وبياخد وقت على ما بيقعد على الريسبتور.
فالاكشن بتاعته تبقى رابد ولا ديليد؟ ديليد. ديليها معنى مهم في الفارما. الادويه اللي بتاخد وقت على ما تشتغل يقول لك ان ليها لاج بيريود. لاج ايه؟ بيريود، يعني بياخد وقت عشان يشتغل. الحكايه دي تخلينا ناخد بالنا من حاجه، ايه هي؟ انك وانت بتدي الدواء حتى في علاج ايه؟ في علاج الاورجانوفوسفيت توكسيستي ما تقدرش عمال على الطاقه قاعد تدي حقن ورا بعض ورا بعض ورا بعض. انك انت لازم تدي 5 دقايق قبل ما مين يشتغل؟ تدور على الادويه وتحط ايه؟ سماعه وتسمع ايه؟ البيزل ريبيتيشن. لو لقيتها بعد اول حقنه اختفت خلاص. بس يو دونت اكسبكت انها هتختفي اول ما تدي الحقنه. هتاخد وقت شويه. ليه؟ عشان الدواء ده ليه؟ لا بيريود بياخد وقت قبل ما يشتغل على الجسم. اتفقنا؟ تتوقع بقى ايه الفارماكولوجيكال اكشن اللي تحصل لو انا اديتك اتروبين؟ ده كلام سهل جدا بقى بصراحه، عكس الكلام اللي احنا قلناه. في البرين هيعمل ايه؟ اولا تتوقع الاتروبين يعمل حاجه في البرين؟ طبعا. ليه؟ عشان يعدل البلاد برين بارير. هيعمل ايه بقى في البرين؟ في حاجات انتوا عارفينها زي ايه؟ الام 2 كانت بتعمل ايه؟ الريسبيراتوري سنتر بتعمل ديبريشن. يبقى اللي جدع يقول للاتروبين اللي هيقفل الام 2 هيبقى ريسبيراتوري ستيمولانت. صح؟ طيب الحاجه الثانيه، لو الاسيتايل كولين زاد في البيزال جانج لو اشتغل على الام 1 نتيجه ان الدوبامين قل على الدي 2 هيحصل ايه؟ باركنسونيز. انت ممكن تحسن العيان انك تعمل له ايه؟ تقفل الام 2 يبقى ليهم انتي باركنسونيان افكت. صح ولا لا؟ ينفعوا في الباركنسونيز؟ اللي جدع يقول لي طيب في الفوميتنج سنتر والفيستيبولار ابيريتس هناك في ام 1 اللي احنا زودناها، لو قفلتها همنع الفوميتنج ويبقى الاتروبين انتي ايميتيك، بالذات لو كان الفوميتنج سببه اكتيفيشن اوف فيستيبولار ابيريتس. واللي جاي يقول الفيستيبولار، عارفين الفيستيبولار ابيريتس بيحصل له اكتيفيشن لاسباب كتير قوي، منها الموشن سيكنس. في الموشن سيكنس الناس اللي بيجي لهم اكتيفيشن للفيستيبولار ابريس ويدوخوا ويجي لهم فوميتنج عشان في حاجه بتتهز. الحاجه بتتهز دي ممكن تبقى ايه؟ مركب في البحر، ممكن تكون عربيه، ممكن تكون طياره، ممكن تكون مرجحه. اي حاجه مش لازم، عشان كده ما عندناش بنسميها سي سيكنس، كده بنسميها ايه؟ موشن. طيب الحاجه بقى الغريبه في الموضوع، تيجوا بقى في الحاجه اللي هم تتكلموا، هي سهله بس برضه لازم تركزوا. الاتروبين احنا قلنا مش بيور، صح؟ بارشل. ممكن اول ما تديه اورالي يعمل حاجه غريبه قوي، يروح على الفيجر نيوكليوس. عارفينه؟ الفيجر نيوكليوس اللي موجوده في المظله بتطلع الفيجر ايه؟ نيرف اللي بيطلع اسيتايل كولين اللي بيشتغل على الهارت. صح ولا لا؟ بس انا هاجي كده اكبر الايه؟ الحته الاخرانيه دي واقول انها مخزنه ايه؟ اسيتايل كولين، والاسيتايل كولين بيطلع هنا يشتغل على الام 2. لو قلت لك الاتروبين في الاول بيستيميوليت الفيجر نيوكليوس اللي في بعض الناس بيسموها الكاردياك انهبيتوري سنتر، اللي كده يقول لي يحصل براديكارديا ولا استمرت عملت ستيميوليشن الفيجاس، طلعت اسيتايل كولين راح يشتغل على الام 2 هيحصل براديكارديا. صح؟ براديكارديا في الاول. عارفين بقى اللي يزود الحكايه دي ايه؟ الاتروبين يروح يضرب البري ساينابتيك ام 2. واللي جاي يقول لو ضربت البري ساينابتيك ام 2 اللي كانت بتقلل ريليز اوف اسيتايل كولين هيزيد الريليز اوف اسيتايل كولين، يحصل كمان
اللي جدع يقول لي البراديكارديا اللي بتحصل في الاول سنترال ولا بريفرال؟ الاثنين. سنترالي ستيموليت ايه؟ الفيجال نيوكليوس، وده اكشن في الاتروبينوس ايه؟ ادوليسنس، صح؟ ولكن لو قفلت الام 2 دي بينهبت الريليس اوف اسيتايل كولين. طب اللي بعد كده مع الوقت يحصل يبتدي بقى الاتروبين يروح يقفل مين؟ البوست ساينابتيك ام 2 بتاعت الهارت، صح؟ اول ما تقفل البوست ساينابتيك ام 2 بتاعت الهارت، الاسيتايل كولين اللي زاد ده واللي زوده هو الاتروبين هيعمل حاجه؟ لا، خلاص انا قفلت الريسبتور بتاعت الهارت، ولو قفلت الريسبتور بتاعت الهارت الام 2 وقفت الباراسمباثيك على الهارت، مين هياخد الابر هاند؟ السمباثيك، والعين يجيله تاكيكارديا. اللي كده يقول لي البراديكارديا على طول ولا انيشيال؟ انيشيال براديكارديا سببها سنترال ولا بريفرال؟ الاثنين. اللي جدع بقى فيكم حد من زمايلكم عرفها، انا بسيطه قوي منها. امتى الاتروبين يعمل على طول تاكيكارديا؟ انترافينوس. ليه يا عم؟ اول حته بيوصل لها اي دواء تاخد انترافينوس هي ايه؟ الهارت. عندنا هيوصل على الهارت على طول بقى في الام 2. خلاص بقى انا قفلت الام 2 في الاول، هروح بقى اشتغل هنا واشتغل هنا وازود الاسيتايل كولين، مش فارقه. اللي كده يقول لي ليه؟ انا قافل الام 2. انا كاتب اهو انيشال براديكارديا اونلي اورالي، يعني بتحصل ايه؟ اورالي. لو خدت الدواء اورال، نوت اكتبوا كده، نوت ايه؟ انترا. يعني حكايه الانيشال براديكارديا فولد باي تاكيكارديا بتحصل لو خدت الدواء ايه؟ اورالي بس. هيسالوكوا في الامتحان يقول لك ممكن الاتروبين في الاول يعمل على طول تاكيكارديا؟ تقول اه طبعا، ده لو تاخد ايه؟ انترا. كويس؟ طبعا لو قفلت بقى الام 2 بتاعت الهارت الريت هيزيد ويحصل تاكيكارديا. الكوندكشن في الاي دي نود هيحصل فيه لو اديتك اتروبين وقفل الام 2. يعني لما بعكس الاكشن بتاع الاسيتايل كولين هيزود ايه؟ الكوندكشن. الاسيتايل كولين بيقلل الهارت ريت وبيقلل الكوندكشن. قفلت الام 2 بقى في الاخر، خلاص قفلت الام 2 بالاتروبين، هيزيد الهارت ريت وهيزيد الكوندكشن في نود. ودي حاجه مهمه جدا. عارفين ليه؟ في دواء مشهور قوي وخدتوه ليه؟ لو ثيرابيوتيك ما ينفعلوش هيمو داياليسيس في التوكسيستي بتاعته. تمام؟ والدواء ده بيستيميوليت الفيجن نيوكليس، الديجوكسين. واللي جدع يقول لي الديجوكسين لو استيميوليت الفيجن نيوكليس في التوكسيستي بتاعته هيعمل ايه؟ سيفير براديكارديا ويقلل الكوندكشن في الاي في نود، اول عين يخش في هارت بلوك. ليه العيان اللي جاله ديجوكسين توكسيستي جاله براديكارديا وهارت بلوك؟ ان الديجوكسين راح ستيميوليت الفيجن نيوكليس، فقام مطلع اسيتايل كولين اشتغل على الام 2، عمل سيفير براديكارديا وايه؟ وهارت بلوك. بذمتك ينفع في علاج الاتروبين ولا لا؟ طبعا. الاتروبين هيقفل الام 2 دي ويمنع الاسيتايل كولين اللي طلع اندر ديفكت اوفر دوز اوف ديجيتاليز انه يعمل براديكارديا وهارت بلوك. وانا بقول اهو من دلوقتي هاو تو انتاجونايز البراديكارديا والهارت بلوك induced by digitals. ما حدش يقول لي الايزوبرينالين. انتوا واخدين في كل الادريناجيك ان الايزوبرينالين ينفع في علاج ايه؟ البراديكارديا والهارت بلوك. ولكن في الديجيتاليز توكسيستي البراديكارديا والهارت بلوك دي سببها زياده الفيجل. فتشو دي تريد باي ايه؟ تمام بايه؟ باتروبين. فاكرين الالفا 1 اجونست كانوا بيعملوا ريفلكس ايه؟ براديكارديا. كنت بتانتاجونايز بمين؟ بالاتروبين. يبقى الاتروبين هو اللي بيمنع الاكشن بتاع الفيجل تون على الهارت. اول انديكيشن ليه؟ ديجيتاليز توكسيستي.
الكومبليكيشن الثانيه هو افضل اسبيدرياتيك for fundus examination in children. السؤال هل الاتروبين هيبقى له تاثير على الفنتريكل؟ هو في ام 2 هناك بس مش شغاله، لو قفلتها هتشتغل يعني؟ لا ملوش تاثير. اتفقنا؟ تتوقعوا بقى الاتروبين يعمل ايه على السموث ماسل؟ عكس الاسيتايلكولين. الاسيتايلكولين ده بيعمل على السموث ماسل كونتراكشن، الاتروبين هيعمل ريلاكسيشن. الاسيتايلكولين كان بيعمل في البرونكاي ايه؟ برونكوسباز، ده هيعمل برونكودايلاتيشن. الاسيتايلكولين كان بيعمل ايه في الوول اوف ذا بلادر؟ كونتراكشن، السفنكتر ريلاكسيشن. الاتروبين هيريلاكس الوول اوف ذا بلادر ويعمل يورينري ريتنشن. برضه ممنوع في البناين بروستاتيك، صح ولا لا؟ ممنوع تدي اتروبين لواحد راجل اولد ميل. الاتروبين هيعملوا ريلاكسيشن اوف ذا بلادر ويساعد على اليورينال ريتنشن. هو مش ناقص ليه؟ هو عنده مايبيليتي واليورينال ريتنشن ديو تو انلارجمنت اوف بروستات. اللي جدع يقول لي الاتروبين هيعمل ايه في الانتستين؟ هيقلل الموتيليتي. لو قللت الموتيليتي ممكن يعمل لك سايد افكت ايه؟ كونستيبيشن. لو قللت الموتيليتي وريلاكس الانتستين هيساعد ولا يعالج سباز في الانتستين؟ هيعالج، صح؟ الدواء اللي بيعالج السباز في الانتستين يبقى يضيع لك الانتستينال كوليك، هيبقى انتي سبازموتيك. واللي كده يقول لي بقى انتي سبازموتيك يعني ايه؟ يعني بيريلاكس السموث ماسل. بيكتبوا جنبيه كده بيريلاكس السموث ماسل الانتي سبازموتيك. صح على دي. انتي سبازموتيك بيريلاكس السموث ماسل. وينفع كده اكتبوا عليها يوزد ان كوليك. حد منكم يسمع عن دواء اسمه باسكوبان؟ ما هو ده واحد من الاتروبين. باسكوبان واحد من الاتروبين هيبقى انتي سبازموتيك وبنستخدمه في اي نوع من انواع الفرق. اتفقنا؟ اللي جاي هيقول لي هيعمل ايه الاتروبين في كل السكريشن؟ يقللها. اكتبه كده جنب السكريشن. اكتبوا انه انهبيشن ايه اول اكسوجين سكريشن بلوك الام 3. اكتبوا عليه كده نشافه. نشافه بالعربي. نشافه بالهيل ولا بالتين مربوط؟ نشافه. نشف السكريشن. واحد يقول لي يعني هيعمل ايه في اللاكريميشن؟ يقلل. يعمل ايه في السلايفيشن؟ يقلل. يعمل ايه في النيزل سكريشن؟ يقلله. يعمل ايه في السويت سكريشن؟ يقلله. يعمل ايه في الاتش سي سكريشن؟ يقلله. يعمل ايه في الميلك سكريشن؟ ولا حاجه. هيقول لك فيري جود. بس انا عاوز اسالك سؤال. في سكريشنز كتير قلت. اكتر سكريشن بتتاثر بالاتروبين ايه؟ ساليتري سكريشن. هو في اي اسلوب عندكم هو بيعمل سلايفيشن دي اهم واحده واول واحده بتحصل واكتر حاجه بناخد بالنا منها الساليفري سكريشن. وعشان كده ابوخ حاجه الادويه اللي شبه الاتروبين دول بيعملوا ايه؟ دراي ماوث. دراي ماوث. بيعملوا ايه في الاي؟ دي لعبتنا. بس انا عاوز قبل ما انسى ممكن حد الحصه الجايه تأولها يقول لي احنا عاوزين نكتب الجدول بتاع الفرق بين الاكتف والباسيف والجدول. ممكن حد يفكرني عشان نسيت اقولها للمجموعه اللي ها؟ فلو حضرت الساعه 2 او يوم الجمعه اي حد ممكن يقول له عاوزين نعمل جدول ايه؟ الاكتف والباسيف بتاعي. انا لكم مره بس عشان ما قلتوش في المجموعه اللي قبلها مش عايزين نعمل. السؤال بقى هيعمل ايه في الاي الاتروبين؟ الاتروبين بيقفل الام 3 بتاعت الايرس. واللي جاي يقول الام 3 موجوده فين في الايرس؟ في الكونستريكتور بيوبيلي ماسل.
فمين ياخد الابر هاند؟ الدايليتور ويحصل باسيف اللي كده هيقول لي ما الاتروبين ينزل تحت شويه يلاقي السيلري ماسل عليها M3 يقوم ضاربها يحصل سايكلوبليجيا ولوس اوف اكوموديشن. بلان عامل ازاي؟ لوس اوف اكوموديشن لوس اوف اكوموديشن بليرنج اوف فيجن. يعني ايه بليرنج اوف فيجن؟ يعني مش شايف كل اللي قدامك ان فوكس، في حاجات اوت اوف فوكس. اللي جدع يقول لي لو عملت باسيف مدرياس هيحصل ايه في اللايت اوف فيس؟ ليه لو في حاجه اسمها لايت اوف فيس دخل ضوء يحصل مايوز، دخل ضوء يحصل مايوز لازم تكون الكونستريكتور بيوبيلي ماسل شغال، لكن لما بيتدخل ضوء الضوء ده يستيموليت النيوكليس بتاعت السيل كرينيال نيرف فيحصل يطلع اسيتايل كولين يشتغل على الام 3 يعمل مايوز. طبعا لو انا في الام 3 لو بصيت للشمس مش هيحصل مايوز، يعني هيحصل لوس اوف لايت. الاكتف مدرياس قصدي سيل الباسيف مدرياس والسايكلوبليجيا بيقتلوا الانجل كانال اوف شليم. لو خلوها الدرين مش هيقل هيزيد الانترا اوكولار بريشر وكمان بيقلل الماكيولار سكريشن ويحصل دراينس في الاي عكس بالظبط. الاتروبين بيقعد في الاي اسبوع، شايفينه؟ انا كاتب اللاست فور 7 داي بس اكتبوا جنبيها if taken local في adult. لوكال في ادلت، لوكال يعني في اطراف العينين او مرهم في العينين. اما لو اديتك حقنه اتروبين او قرص اتروبين هيقعد شغال في العين اسبوع؟ لا. لوكال لو اتحط اطراف العينين ان ادلت الصغيرين بيستحملوا الاتروبين عن الادلت. ليه؟ عشان الباس الباسات بتكون عالي جدا. اتفقنا؟ اللي كده هيقول لي دي اخر حاجه الاتروبين يعمل ايه في البلاد فيسلز بتاعتهم؟ يعمل ايه في البلاد فيسلز؟ كلكم في الامتحان بالذات ما كنا بنقول لهم ايه؟ ان الاتروبين عكس الاسيتايل كريم. الاسيتايل كريم بيعمل فازوديلاتيشن يبقى اكيد الايه؟ الاتروبين بيعمل فازو كونستريكشن. فانت بتبص كده فيقول له بيعمل فازو كونستريكشن يقول لك ايه؟ خلاص ما بيعملش حاجه. هو بيعمل فازو كونستريكشن بس ده اكشن ملوش دعوه انه بيقفل الالمس. امال ايه يا عم؟ ده دواء من الادويه اللي هتاخدوها كتير انها بتعمل ايه؟ بتخش جوه الفيزيكلز بتاعت الماست سيل وتلاقي هناك مين متخزن؟ هيستامين وحاجات تانية. الأدوية دي بتخش تقوم زقة مين بره؟ الهيستامين تعمل له ديسبليسمنت. الهيستامين اللي طلع ده يعمل ايه واللي كده هيقول؟ فازو دايلاتيشن. والكلام ده ما بيحصلش إلا لو خدتوا توبيكال اللارج دوز. توبيكال حطيته على الجلد او على في عينيك على الميوكس ممبرين. والدوايين اللي بيديسبليس الهستامين هم الاتروبين اللارج دوز توبيكال والكوراري. ان شاء الله لما نيجي ناخد الكوراري بكره هقول لك هو الكوراري ده بيطلع هستامين؟ يعمل هستامين ريليز؟ ليه بقى سموا النبات اللي بيطلع منه الاتروبين اتروباتين؟ فاكرين زمان بلادونا بالايطالي يعني السيده الجميله. فاكرين زمان كنا بنشوف الافلام بتاعت الكنيسه من 13 و 14 لابسين حاجات كده نافشه كده الست ولا البنت لابسه حاجات رهيبه تتعمل زي الفيل كده. كانوا يجي يعملوا ايه بقى؟ اول ما حد واحده من البنات يعني هيجي لها ايه؟ عريس، فيقوموا جايبين نبات الاتروبا بلادونا ده
نقعينه في الميه واخدين المنقوع بتاعه. المنقوع بتاعه هتلاقوا فيه ايه؟ اتروبين. يحطوه في عينيهم. ليه يا عم؟ عشان عينيهم توسع وتبقى حلوه كده، ومعظمهم عينيهم فاتحه فلما بتوسع تبقى حلوه قوي. صحيح مش شايفه حاجه. وبعدين ياخدوا المنقوع ده ويحطوه على وشهم. ليه يا عم؟ علشان يطلع هيستامين في الدم، يعمل فازو دايلاتيشن فيحمروا ويبندروا. صحيح قاعده تهرش، الهيستامين بيعمل هرش بس مش مهم. حتى العلوم الخير دي موجوده في الارياف لغايه دلوقتي. اول ما تيجي عريس يقدروا يقرصوا بجلدهم علشان التقريص ده بيكسر المصل وبيطلع هيستامين ويخلي واحد يوصل بكره بقى الساعه 2 او يوم الجمعه الساعه 8:30. مراجعة. ايوه مراجعه. انت مجروب ايه ولا ايه؟ هيك فيه